انا ما اعرف اللاعب اللي بعده يكمبر بالبوبجي براسه عقل لو قندره قياس 44. يا اخي شوكت تحس بطعم اللعبة؟ شوكت تستمتع بالمواجهات؟ من تنزل من الطيارة تنام بالحشيش النهاية ال game. ادري انت سلبوح بريعصي، يعني تعبتوني نفسيا. انا اللاعب المحترف لو يقتلني شلاليق ودفرات هم ما اضوج، بس من يقتلني لاعب من ذول الكمبرچية من القهر بطنه 3 ايام تظل اسهال. بس فهموني شلون عندكم هيك خلق وواهس بالكمبرة. انا بال season الثاني جهازي دوز يشغل فريمين، اشيت بالمي عبالي بوشنجي وما كمبرت ابد. يا اخي بس اترك البيوت والحشيش واطلع العالم المواجهات والفايتات. ادري بيك ما تقدر، بس اضغط على نفسك وحاول، واحنا كلنا بظهرك. هسه اللي يسمعني عباله جاي احفز طالب سادس على مود الدراسه، ما يدري جاي احفز الكمبرچيه بس يعوفون البيوت والحشيش. المحافظ وين؟ ليش ما يتدخل؟ اذا طلع لك المقطع وما متابع قناتي دوس متابعه، خلينا ندخل 400 الف باقرب وقت.